السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، أهلا وسهلا بكم ودمتم سالمين. أحيانا بنحس بتغيرات بسيطة في جسمنا، شوية تعب، إمساك أو حتى انتفاخ خفيف. بنقول يمكن أكلنا حاجة مش مظبوطة أو يمكن من التوتر اللي بنعيشه كل يوم. وحتى لو لاحظنا دم بسيط أثناء الحمام أو حسينا بخمول في جسمنا، بنعتبره إرهاق عادي وبنكمل حياتنا بكل هدوء. لكن الحقيقة إن مش كل عرض بسيط نقدر نستهين بيه، وفي بعض الأحيان الأعراض اللي بنشوفها طبيعية ممكن تكون رسالة تحذير من جسمنا. والنهاردة هنتكلم عن مرض انتشر بصورة مخيفة، أعراضه بتتشابه مع كتير أو من الأمراض، وعشان كده بيصعب اكتشافه في وقت مبكر. خليكم معايا عشان المعرفة ممكن بجد تنقذ حياة. عشان كده مهم نعرف ايه هو المرض ده، ونعرف امتى لازم نقف ونهتم بالأعراض اللي بنحسها. جاهزين؟ جاهزين تعرفوا الحقيقة اللي ممكن تنقذ حياتنا ما بين تجاهل عرض بسيط وإنقاذ حياة؟ يلا بينا نبدأ. وما ننساش نصلي على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم جميعا في برنامجنا. اليوم سنتحدث عن موضوع مهم جدا، لكن للأسف لا نتحدث عنه كثيرا: سرطان القولون والمستقيم. معنا اليوم الدكتور دونالد جيرانت، طبيب أورام متخصص في سرطان القولون والمستقيم. دكتور، شكراً لوجودك معنا. الشرف لي أن أكون معكم يا سامي وليلي. شكراً لدعوتكم الكريمة. لنبدأ بالأساسيات. ما هو سرطان القولون والمستقيم بالضبط؟ سرطان القولون والمستقيم، المعروف أيضاً بسرطان الأمعاء، هو نوع من السرطان يبدأ في القولون أو المستقيم، وهما جزءان من الجهاز الهضمي. غالباً ما يبدأ على شكل كتل صغيرة غير سرطانية من الخلايا تسمى بوليبات. يمكن أن تتطور على البطانة الداخلية للقولون أو المستقيم. مع مرور الوقت قد تصبح بعض هذه البوليبات سرطانية. هذا مخيف، وأعتقد أنه يمكن أن يكون تهديداً صامتاً، أي أن الناس قد لا يعرفون حتى أنهم مصابون به إلا بعد فوات الأوان. هذا صحيح يا ليلى. غالباً ما يطلق على سرطان القولون والمستقيم اسم القاتل الصامت، لأن مراحله المبكرة قد لا تسبب أعراضاً ملحوظة. لهذا السبب من الضروري أن تكون على دراية بالعلامات والأعراض المحتملة. دكتور، دعنا نتحدث عن تلك الأعراض. ما الذي يجب أن ينتبه له الناس؟ أحد أكثر الأعراض شيوعاً هو تغير في عادات الأمعاء، مثل الإسهال أو الإمساك، أو تغير في قوام البراز يستمر لأكثر من بضعة أيام. إذا كان شخص ما يعاني من حركات أمعاء غير منتظمة لفترة طويلة، فهذه علامة تحذير. بالتأكيد شيء يجب الانتباه إليه يا ليلى. تشمل الأعراض الأخرى نزيف المستقيم ووجود دم في البراز، مما قد يجعله يبدو بنيداك أو أسود، وانزعاج مستمر في البطن مثل التشنجات أو الغازات أو الألم. ماذا عن فقدان الوزن غير المبرر؟ لقد سمعت أن ذلك يمكن أن يكون علامة على العديد من أنواع السرطان. أنت محق يا سامي. فقدان الوزن غير المبرر هو بالتأكيد مصدر قلق، ويمكن أن يكون أحد أعراض سرطان القولون والمستقيم. تشمل العلامات الأخرى الشعور بالتعب الشديد والضعف، خاصة إذا لم يكن مرتبطاً بتغيير في نظامك الغذائي أو روتين التمارين. هذه الأعراض قد تكون خفية. دكتور، ما هي بعض العلامات التحذيرية التي يجب أن تدفع الشخص إلى زيارة الطبيب على الفور؟ أنت محق يا سامي.
قد يكون سبب العديد من هذه الأعراض حالات أقل خطورة مثل البواسير أو متلازمة القولون العصبي. ومع ذلك، إذا كنت تعاني من نزيف في المستقيم مع كمية كبيرة من الدم أو ألم شديد في البطن، أو إذا لاحظت تغييراً في شكل البراز مثل أنه أصبح ضيقاً جداً، فمن الضروري طلب العناية الطبية على الفور. لذلك من الأفضل دائما توخي الحذر والفحص. بالطبع يا ليلى، لا تتردد في التحدث مع طبيبك عن أي مخاوف لديك. الكشف المبكر هو المفتاح عندما يتعلق الأمر بسرطان القولون والمستقيم. لقد ذكرت الكشف المبكر يا دكتور، هل يمكنك التوضيح أكثر؟ الكشف المبكر هو أفضل دفاع ضد سرطان القولون والمستقيم. عند اكتشافه مبكراً يكون قابلاً للعلاج بشكل كبير. يمكن أن تكشف اختبارات الفحص عن الزوائد اللحمية قبل السرطانية، والتي يمكن إزالتها قبل أن تتحول إلى سرطانية. ما أنواع اختبارات الفحص المتاحة؟ هناك العديد من خيارات الفحص، بما في ذلك تنظير القولون، والذي يسمح لنا بمشاهدة القولون بأكمله وإزالة أي زوائد لحمية يتم العثور عليها أثناء العملية. تشمل الاختبارات الأخرى اختبارات البراز التي تبحث عن الدم أو الخلايا السرطانية في البراز، وتنظير السيني المرن الذي يفحص المستقيم والقولون السفلي. في أي عمر يجب أن يبدأ الناس في الخضوع للفحص؟ التوصية العامة هي البدء في الفحوصات المنتظمة في سن 45 للأشخاص المعرضين للخطر العادي. ومع ذلك، إذا كان لديك تاريخ عائلي لسرطان القولون والمستقيم أو عوامل خطر أخرى، فقد يوصي طبيبك بالبدء في وقت مبكر. دعنا نتحدث عن خيارات العلاج يا دكتور. ماذا يمكن أن يتوقع الناس إذا تم تشخيص إصابتهم بسرطان القولون والمستقيم؟ يعتمد العلاج على عدة عوامل، بما في ذلك مرحلة السرطان وموقعه والصحة العامة للمريض. غالباً ما تكون الجراحة هي خط العلاج الأول، يليها العلاج الكيميائي أو العلاج الإشعاعي إذا لزم الأمر. يمكن أن تكون التجربة مرهقة للمرضى وعائلاتهم. ما نوع أنظمة الدعم المتاحة؟ هناك العديد من الموارد المتاحة يا أوبرا. غالباً ما يكون لدى المستشفيات مجموعات دعم وأخصائيين اجتماعيين يمكنهم تقديم التوجيه والدعم العاطفي. هناك أيضاً منظمات وطنية مثل جمعية السرطان الأمريكية وتحالف سرطان القولون التي تقدم معلومات وموارد قيمة. هل هناك أي شيء يمكن للناس فعله لتقليل خطر الإصابة بسرطان القولون والمستقيم؟ بالطبع يا أوبرا. تلعب خيارات نمط الحياة دوراً مهماً في الوقاية من سرطان القولون والمستقيم. يمكن أن يقلل الحفاظ على وزن صحي وممارسة النشاط البدني بانتظام، وتناول نظام غذائي متوازن غني بالفواكه والخضروات والحبوب الكاملة من المخاطر بشكل كبير. ماذا عن التدخين وتناول الكحول؟ التدخين والإفراط في تناول الكحول من عوامل الخطر الرئيسية لسرطان القولون والمستقيم. الإقلاع عن التدخين والاعتدال في تناول الكحول خطوات حاسمة في تقليل المخاطر. لقد كانت هذه المعلومات مفيدة للغاية يا دكتور. هل لديك أي أفكار أخيرة لمشاهدينا؟ تذكر يا أوبرا، المعرفة قوة. كوني استباقية بشأن صحتك. تحدثي مع طبيبك عن عوامل الخطر الخاصة بك وأخضعي للفحص بانتظام، ولا تتجاهلي أي أعراض غير عادية. الكشف المبكر ينقذ الأرواح. شكرا جزيلا لك على مشاركة خبرتك معنا اليوم يا دكتور. ولمشاهدينا، تذكروا أنكم أفضل من يدافع عنكم. تحكموا في صحتكم وأبقوا على إطلاع.